فابور. كيف ما قلت لكم اللي بغات تبرع راسها بالذهب، ها انت اختي شوفوا ليا ما شاء الله les modèles. راه ما كاينش غير هاد الموديلات، راه غتشوفوا الكاتالوج فيه بزاف. دهون غير العضلة كتبدا تكبر وكتنشط وكتكبر طبيعيا. هذا انا غنسالي ونوريك اختي بعض الشواهد حقيقية وتشوفي تبارك الله. امين امين. تبارك الله ديال البصل والثوم اللي تبارك الله اصلا البصل والثوم معروف منذ القدم في الخلطات ديال الشعر. كاين هذا شامبوان كاميليو ديال الكيراتين، يعني ماشي الناس اللي دايرين الكيراتين، يعني واخا ما تكونيش دايرة الكيراتين كيعطيك l'effet ديال الكيراتين. شانيل Bleu، ديور، برادا، اسماء اللي هي معروفة وكيستعملوها غير النخ. اهلا وسهلا متابعين لبنى بيوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وقاكم فيديو ديال اليوم ان شاء الله باحسن الاحوال. نهار جديد وفيديو جديد، وفيديو ديال اليوم فيديو اللي هو spécial. اول حاجة نبداو بها هي بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، باش ربي ان شاء الله يبارك لنا في رزقنا وفي صحتنا وفي وليداتنا، ونكونوا ان شاء الله قدامنا قدام الربح على اكابيجو. اليوم البنات اللي بغات تبرع راسها في الذهب، اللي بغات تبرع راسها في les produits cosmétiques، هنايا جبت لكم اكابيجو اللي تبارك الله الغنية على التعريف. ما غنحتاج انني نزيد نشكرها لكم، لان تبارك الله ما شاء الله يعني كلشي الناس تقريبا تياخذوا منها. واليوم كيف ما قلت لكم فيديو spécial، اللي بغات تبرع راسها ما عليك لالا غير تبعي معايا la vidéo من الاول حتى الاخير، باش تنتوما ما شاء الله تستافدوا ليا من هاد العروض هذه. وتنتوما ما شاء الله بغيتكم كاملين تاخذوا ليا من اكابيجو، لان تبارك الله ما شاء الله. شوفوا ليا بنات الخير، شوفوا ما شاء الله اللهم بارك. انا غنوريكم حتى les commandes حتى ديال الناس اللي تبارك الله الناس. ها نتوما شوفوا ما شاء الله الكوموندات اللي غاديين بهم الناس، الله ينفعهم. ها نتوما تبعوا معايا كلشي les détails كاملة ان شاء الله غادي نقولوها لكم في هذا la vidéo هذا. وغادي نبداو على بركة الله. معنا المديرة العامة ديال شركة اكابيجو. السلام عليكم اختي صباح. وعليكم السلام. كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. احوالك طيبة؟ الله يخليك. حنايا اليوم عند شركة اكابيجو اللي بغات تبرع راسها في الذهوبات وتبرع راسها في الجسم ديالها، ما عليك لالا غير تبعي ليا كيف قلت لك la vidéo من الاول حتى الاخير. باش غادي نبداو اختي صباح؟ نبداو ب les bijoux مدام اكابيجو. نبداو ب les bijoux اللي الحمد لله ولاو اسم على علم. بالنسبة لاكابيجو البنات، اكابيجو كدير الاكسسوارات المصنوعة من الفضة والنحاس، 20% ديال الذهب المستعمل، ومغلفه ب5 ميكرو ديال الذهب. يعني هادشي اللي كنوريكم مغلف بالذهب كيف ما كتشوفوا. مغلف كما كتشوفوا هنايا الطابع ديال الذهب، تشوفوه معايا هنايا الطابع ديال الذهب كما كتشوفي اختي لبنى. اللون ديال الذهب تبارك الله راه واحد اللون ما شاء الله ديال داك الذهب الاصيل، حيت هو اصلا مغلف بذهب 18 carats صافي. وكما كتشوفي les designs اللي كاينين عند اكابيجو، راه كتلبسي شي حاجة يعني ما دايراش، مختلفة وما دايراش. يعني كاينين des articles كتلقيهم في الذهب فقط، اما عند اكابيجو وفي الذهب فقط، وكاينين des articles اللي خاصين باكابيجو، يعني ما كتلقايهم حتى في شي بلاصة اخرى. يعني كتلبسي شي حاجة كتلبسيها بوحدك كيف ما كنقولوا حنايا. كاينين سنيسلات، هادو الرادكو المشهورة ومحبوبه الجميع، كاين هذا ديال les boules تبارك الله، كاينين بزاف ديال les articles في الكاتالوج. بانوا لي حتى الساعات اختي صباح. بالنسبة للساعات هما ساعات تركيه الصنع، signé اكابيجو. اكابيجو الحمد لله مستقبلا غادي تولي واحد une brand، يعني الواحد كيطلبها بالاسم، كيقول انا بغيت اكسسوارات اكابيجو، بغيت سوايع اكابيجو، يعني كيطلب الحاجة كيطلبها بالاسم للجودة اللي تعرفت بها الحمد لله في المغرب. هادو سوايع صنع تركي، waterproof، مقاومين للماء، كيستحملوا حتى 3 متر ديال العمق ديال الماء. حتى هما فيهم ال garantie عام على الموتور. بالنسبة les bijoux garantie 10 ans، يعني 10 سنين ديال ال garantie. لبسي وتبرعي، تغير اللون، تقشر، كترديه للشركة مع la facture ديالو وكيعوضوك بواحد اخر جديد. والطريقة اللي بغيت تقدم عندكم اختي صباح؟ بالنسبة لينا حنايا شركة عندنا un catalogue، catalogue الوحيد في المغرب اللي فيه هاد التنوع، كتلقاي فيه les bijoux، كتلقاي فيه السوايع، العطور وال cosmétique، يعني كلشي فيه، كلشي فيه. كاتالوج الوحيد في المغرب اللي كتلقايه متنوع، فيه les bijoux وبزاف ديال les articles، ماشي غير يعني انا وريتك غير عطيتك غير l'échantillon، يعني بزاف ديال les articles اللي كتلقاها. ال cosmétique اللي من بعد ان شاء الله غادي نشرح لك كل حاجة. Oui، والعطور والسوايع. هذا كتالوج اللي بغات تقدى، يعني كتواصل معنا وكتقدى. بالنسبة حنا كشركة كنفضلوا الانسان ينخرط ويتقدى لراسو، حيت كيكون عنده واحد l'avantage. هذا مكان اللي بغى يتقدى، مرحبا والف مرحبا. غنحطوا له numéro ديال التليفون ومرحبا والف مرحبا. La commande راه كتوصل حتى للدار. بالنسبة للناس ديال طنجه، اكادير، مراكش، سيدي سليمان وكازا، راه عندكم agence، la livraison gratuite، توصيل بالمجان. وكاينين des agences في هاد المدن اللي ممكن تمشيو وتشوفوا السلعة عن بعد وعن قرب وتشوفوا يعني هادشي اللي كنقولوا واش هو هذاك ولا لا. غادي تقربوا اكثر من ال produit ومن الشركه. وقلنا حتى التوصيل فابور لهاد المدن هادو. طنجه، مراكش، اكادير، كازا وسيدي سليمان. يعني اللي بغات شي حاجة من هادشي مرحبا بها، توصيل فابور. كيف ما قلت لكم، اللي بغات تبرع راسها بالذهب، ها انت اختي شوفوا ليا ما شاء الله les modèles. راه ما كاينش غير هاد الموديلات، غتشوفوا الكاتالوج فيه بزاف ديال الموديلات. ها انتم، وبالنسبة حتى ال numéro اللي غنخليوها لكم، راه حتى يمكن لكم انا كترسل لكم الكاتالوج، ياك اختي صباح؟ ترسل لكم الكاتالوج. اول commande كنصيفطوا الكاتالوج هكا، وممكن توصلك PDF التليفون وكتختاري وتاخدي اللي بغيتي. وبهذه المناسبه، يعني بزاف الناس كيبغيو اكابيجو ولكن ما كيعرفوش كيفاش يتوصلوا بها، خصوصا انه ولاو بزاف ديال les pages كينسبوا les produits ديالهم لاكابيجو، ولكن الناس ولات فاهمه وكتخاف. فهذه فرصة ان اللي بغات تواصل مع اكابيجو، يعني هو اللوغو ديال اكابيجو، وحنا دابا في agence كازا. مدام صباح، انا فاش كنت كنعرف اكابيجو كنت كنعرفوها غير ب les bijoux صافي. Oui حبيبتي. دابا كيبان لي عندكم حتى les produits cosmétiques، ياك؟ تبارك الله. كانت معروفة غير بال bijoux. ها نتوما هما هادو، واليوم راكم عندكم الجديد. Oui حبيبتي لبنى، بالنسبة لاكابيجو هي كما من المسمات كان، يعني ال produit الرئيسي ديالها هو les bijoux. فعلا كانوا غير les bijoux اللي عندها وتعرفات ب les bijoux، ودابا الحمد لله ضافت لينا ال cosmétique اللي لا يعلى عليه. هانتوما كيف ما كتشوفوا تبارك الله les produits. دابا حاني انني كنسمع عندكم les produits واعرين و les produits naturels. قصة دي les produits ديالنا، قصة les produits ديالنا ديال اكابيجو، يعني هي تعرفت بالجودة الكبيرة ديال les bijoux ديالها، فاكيد منين غادي تجيب واحد ال cosmétique ما غاديش تجيب cosmétique عادي. هذا ال cosmétique اختي لبنى هو cosmétique نباتي، ماشي ما فيهش les produits chimiques، ماشي حيواني، يعني ما فيهش مستخلصات حيوانية وما فيهش مستخلصات. هاد les marques في المغرب هادو منتوجات ولا ماركات معروفة في اوروبا. هادشي اللي بغيت نقول لك، انا كاين كنعرف بانهم معروفين في اوروبا بزاف. معروفين كيف ما قلت لك اختي لبنى، هاد les marques في اوروبا كيكونوا غير في les parapharmacies و les pharmacies، وفي المغرب الحمد لله اكابيجو قربتهم لينا وجابتهم لينا بواحد الاثمنه جد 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 مناسبه، والجودة تبارك الله ما نهضروش. ممكن الناس يدخلوا لجوجل ويتقربوا اكثر لهاد les marques. وكما قلت لك اختي لبنى انهم مصنوعين من مستخلصات نباتيه 100%. بحال مثلا بان هذا الشامبوان ديال البصل والثوم اللي تبارك الله اصلا البصل والثوم معروف منذ القدم في الخلطات ديال الشعر. كاين هذا شامبوان كاميليو ديال الكيراتين، يعني ماشي الناس اللي دايرين الكيراتين، يعني واخا ما تكونيش دايرة الكيراتين كيعطيك l'effet ديال الكيراتين الطبيعي. بان لي هذا اللي غير هذا اختي لبنى ما عرفتش كيفاش، الا بغيتي نعطيك الشواهد وما عرفتش ديرهم في شي فيديو اخر ملحق ولا شي حاجه. هذا راه خطير، يعني هذا راه معجزه، هذا كارثه. هذا عرفتي تبارك الله ما شاء الله، هو واحد ال produit اللي الجودة ديالو جد عاليه، فيه غير زيوت طبيعية اللي كتعمل على تنشيط الارداف، العضلة النائمه، وكتنمو لك وكتكبر بواحد الشكل طبيعي. بحيث ما كينفخ لا بما لا بدهون، غير العضلة كتبدا تكبر وكتنشط وكتكبر طبيعيا. هذا انا غنسالي ونوريك اختي بعض الشواهد حقيقية وتشوفي تبارك الله. امين تبارك الله. هذا البنات دابا ديال 17 عام 18 عام بداو كيستعملوه، يعني كيعرفوا شي حاجة مضمونه 100%. 100% وصحيه. يعني فاش كتقراي عليه كتلقاي انه غير من زيوت الحلبه، السمسم، زريعه الكتان، زيوت اللي هي سخونة كما كنقولوا واللي كتحفز العضلة النائمه. هذا صراحة حتى هذاك ديال هذا لازالة الشعر. هذا كريم لازالة الشعر من المناطق الحساسة واللي كيعمل على تبييض المنطقة وترطيبها. فيه زيوت اللي كتعمل حتى هو طبيعي. هو كريم مزيل الشعر فائق النعومه لمنطقه البيكيني والجسم والابطين، كيخلي لك المنطقة جد رطبه وكيعمل على التفتيح ديالها. كذلك عندنا gel intime اختي لبنى اللي هو مستخلص، فيه واحد المستخلص زوين lactic acid اللي كيعمل على تبييض المنطقة الحساسة. صراحة بزاف ديال les produits تبارك الله كاين les produits، الكتالوج يعني فيه كل شيء متنوع، ما تبقايش تحتاجي انك تنتقلي. هذا هو gel intime اللي درت لك عليه ب l'aloe vera و lactic acid اللي هو واحد المستحلب طبيعي كيعمل على تقشير وتبييض المنطقة الحساسه. واحد الكتالوج اللي يغنيك انك تنتقلي للصيدليه ولا les parapharmacies من يعني قلب دارك، تقداي و la commande توصلك حتى لدارك بواحد الطريقة وما كتخلصي حتى كتوصلك سلعتك حتى لباب الدار. بالنسبة للمدن اللي فيهم les agences، بالنسبة لاكادير، طنجه، مراكش، سيدي سليمان، كازا، تقدري تتواصلي مع ال livreur، نعطيوك ال livreur ويجيب لك la commande ديالك وعاد تخلصي له la commande. بالنسبة لخارج هاد المدن اللي يعني مكناس، فاس، الرباط، سلا، كتخلصي في الحساب ديال الشركة، ماشي حساب شخصي، ماشي حساب مثلا ماشي فلانه بنت فلانه، ماشي لا كتلقاي اكا بيجو. كنعطيوك ال compte فيه اكا بيجو، كنعطيوك ال compte ديال اكا بيجو وفيه كتخلصي وتقدري حتى مع السيدة اللي غتواصلي معاها من التليفون، حتى هي راها confiance وعضوه مع الشركة تبارك الله، راه مديره مع الشركة، حتى هي كتقدر يعني تسهل لك العملية وكتوصلك la commande حتى لباب الدار. مدام صباح، بلا شفتك ملي دخلنا قلتي لي هاد الناس راهم خدامين معايا، هذه اللي بغيت، النقطة اللي بغيت نعرف. صراحة هذه النقطة مهمه. كيف ما شفتي دابا انت جيتي l'agence وكيف ما شفتيني انا موظفة من قلب داري مع اكابيجو، وكانوا الاخوات اللي دابا يلاه خداو les commandes ديالهم وجاو، قلت لك هاد الاخوات هما خدامين معنا. ملي كنقولوا خدامين يعني اي واحد كيكون خدام في شي domaine كيكون يا اجير يعني كيتخلص اجير، اولا كيكون موظف بواحد le salaire. حنا مع اكابيجو الحمد لله ولينا موظفات من قلب ديالنا، من قلب يعني جالسة في الدار وانت خدامه فعلا. يعني كاين بعض الاخوات اللي كيدخلوا في الاول غير كيعجبهم غير ال produit، من بعد ما كيشوفوا ال produit وكيشوفوا ال qualité ديالو الواو يعني وكيلقى واحد الاقبال، من بعد كتولي كتبيع، كتولي كتنصح به الناس ديالها، المحيط ديالها، كتولي كتبيع، وهنايا كتولي كدير واحد المبيعات مهمة. اكابيجو يعني دايرة واحد سلم النجاح ولا جدول المستويات، بحيث انه الا وصلتي واحد المبيعات راه كتولي معها عضوة موزعة اللي كتولي كتاخدي واحد ال salaire، واحد الراتب شهري كل اخر شهر على حسب المبيعات اللي كديري. وهنا نبغي نقول لك ان اكابيجو ممكن السيدة منا تدخل تقدى لراسها باقل ثمن، وممكن تدخل باش تبيع وتشري وتربح 30%، لان هاد le prix اللي كاين هنايا في الكتالوج هو ثمن ديال ال client اللي بغى يبيع، والشركة ملي كتكوني عضوة وكتسجلي كدير معاك واحد ال pourcentage ديال 30% وكتولي بياعه وشرايه، يعني وكتستافدي من ديك 30%. وكاين الناس اللي بحالي اللي خدامين على الفريق، انا كنقدم اكابيجو، كندير الاشهار الاكابيجو، كنعرف الناس على اكابيجو، وكندير واحد الفريق اللي كنولي كناخذ على مجموع المبيعات ديالو un salaire كل شهر الحمد لله. يعني اللي زوين في اكابيجو تقدعي تفركسي ليا، اعتني براسك وبيعي وتخلصي يعني كلشي خدمي على راسك، كنتي جالسة في الدار وفي نفس الوقت يعني ما غادي بلاصاي ما والو، سلعتك غتجي عندك حتى لباب دارك. يعني ملي كتقداي وكيتقداو من الناس يعني كتربحي حتى نتيا واحد ال salaire اللي كيكون هو شهري. ومضمون كيف ما كنقولوا. مضمون الحمد لله. مضمون. واللي زوين انك كتقدري توسعيه، كتقدري تكبريه، الا ما زادش ما كينقصش، الا ما زادش ما كينقص. ال salaire مع اكابيجو سهل، الوصول مع اكابيجو سهل. وهنا غادي نهضر مع النساء اللي في الباديه، النساء اللي عندهم احتياجات خاصة، النساء اللي عندهم ظروف، الارامل، المطلقات. انسب فرصة اي اخت عندها وليداتها صغار، انسب فرصة هي هذه. كتدخلي كتسجلي وكتولي كتقداي تبيعي وتشري في المحيط ديالك. والا كان المحيط ديالك سلبي تقدري انك تخدمي وتكوني. عندنا تدريبات وعندنا تكوينات اللي كنخليوك ديري واحد الفريق. يعني انت كتساعدي، انتم اصلا كتساعدوا الناس. donc في الواتساب كتدخلوا عندكم واحد الفريق ديالكم كتعاونوا فيه حتى الناس اللي يلا بادين. اختي لبنى، نهار كنبغيو ندخلوا مثلا سواء نتقداو سواء مهم سواء نكتشفوا، كيكون ملي كنخرطوا في اكابيجو كنبغيو كنخرطوا باش نخدموا ونكسبوا فلوس. مع المدة منين كتولي قائده ولا مديره في شركة اكابيجو، اقسم بالله الا كيولي العمل ديالك انساني اكثر ما هو يعني على ود مصلحة. بحيث اننا كان معانا نساء اللي انتشلناهم الحمد لله والشكر لله بفضل الله سبحانه وتعالى من بؤرة الفقر. نساء اللي ما كانش عندهم حتى شي مدخول ولا عندهم مدخول مع شركة اكابيجو، نساء اللي كانت ضايقه بهم الدنيا والراجل بوحدو شحال قدو يعطي وشحال قدو يمد. مع اكابيجو ولات حتى هي مستقلة ماديا، ولات حتى هي كتقدر تدخل شي مصاريف وتعاون وليداتها. كيكون واحد ال salaire اللي هو تبارك الله الحمد لله مناسب زعما الحمد لله، يعني هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. وانا من هذا la vidéo هذا غنقول الناس انا بعدا من الناس اللي غينخرط معكم ان شاء الله. مرحبا بك حبيبتي لبنى، ولينا الشرف. لانني ملي سمعت ال salaire ديال الناس تبارك الله شحال كياخذوا، راه ما شاء الله يعني شي حاجة محفزه فعلا. غير هو انسان كيبغي انه يخدم، هذا اللي غنوصل الناس، يعني انسان يخدم بصدق وبجد. اي حاجة حبيبتي لبنى، اي حاجة، اي domaine، اي مهنة بسيطة، اي حاجة كتبغي الاتقان والتركيز. غير هو كاينين بزاف ديال البلايص ممكن نتقن ونركز فيهم وكيكون اما الربح قليل ولا ما كاينش كاع. مع اكابيجو الا عطيتيها كتعطيك بسخاء اكثر ما كتوقعي. شركة باقا جديدة، شركة عليها اقبال كبير، فيها تنوع، كتغنيك على انك تسجلي في هذه الشركة وفي هذه الشركة وفي هذه الشركة، يعني شركة وحده شاملة. وباقي كاين واحد الجديد، حنا دابا عندنا les bijoux، العطور، السوايع وال cosmétique، وباقي واحد ال produit اخر ان شاء الله غادي يدخل، راه حنايا خدامين عليه الحمد لله، الشركة خدامه عليه حتى هو اللي غادي يزيد يغني بزاف ديال الناس على انهم ينخرطوا في 4 5 ديال الشركات. شركة وحده كدير فيها كلشي. بالنسبة للناس اللي بغاو يتسجلوا، تسجيل بالمجان، فابور، بدون شروط، بدون قيود، غير ملزمة ب commande كل شهر ولا من اول شهر. كتدخلي، كتعرفي، كتكوني. وعلى ذكر الواتساب، حنايا دايرين مجموعات اللي كنكونوا فيها النساء، يعني اللي ماشي بنات ال domaine، الناس البنات اللي بنات ال domaine. الشركة راه مربحة وباقي فيها ما يدار. البنات اللي اول مرة كيسمعوا على هاد الشركات وعلى هاد ال domaine، يعني كتكون ما عندهاش، ما محترفاش، ما عندهاش خبره، معانا كتكتسبي الخبرة ومعانا كتولي محترفه. ماشي ضروري العمر، ماشي ضروري ال niveau، يعني المستوى الدراسي، ماشي ضروري انت فين كاينه، واش في البادية ولا في المدينة، ماشي ضروري تكون عندك خبره. معانا كتكتسبي خبره ومعانا كتطوري وكتطلعي على واحد العالم جميل. لان اكابيجو منخرطه في التجارة الالكترونية او مصنفه ضمن التجارة الالكترونية. اكابيجو فيها حتى العطور، ياك؟ حتى العطور، بياس اسم ال brand المعروفة، هذه واحد ال brand تركيه اللي معروفة في العالم، كدير ال high copie ديال العطور ولا ال original ديال العطور. اول صنفت عالميا، ماشي في المغرب، صنفت عالميا كاول نسخه من خلال الجودة ديالها. عند اكابيجو وب la marque فياس غتلقاي Sauvage، غتلقاي Opium، غتلقاي La Petite Robe Noire، Scandal، La Vie est Belle، Chanel Bleu، Dior، Prada، اسماء اللي هي معروفة. وكيستعملوها غير النخبة من الناس. عند اكا بيجو غادي تلقايها بواحد الاثمنه جد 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 مناسبة، وال high copie النسخة الاولى في العالم. يعني واحد الانسان اللي داير sauvage ب1000 درهم ولا ب2000 درهم، غادي ديريها انت عند اكا بيجو، نفس العطر، نفس الثبات. يعني كتغسلي الحوايج ولا كدوشي وكيبقى العطر يدوم يدوم يدوم، وباثمنه جد مناسبه.